هلا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم مشترياتي من السوق، اتمنى تعجبكم، ويلا نبلش سوا. هنا راح ابلش من اول لبسة لبنتي، اشتريتها لان الجو بارد واشتريت لها لبسة شتائية مثل ما تشوفون هنا. هنا مثل ما تشوفون هاي اللبسة تجي 4 قطع. هنا مثل ما تشوفون سترة وكلاوها، وهنا التنورة مالتها، التنورة بيها فتحة صغيرة. هنا التنورة كلش حلوة وقماشها بارد، وهنا يجي وياها بلوزة باردة وخفيفة باللبس. هنا مثل ما تشوفون هم جبت ملابس لابني، جبت له طقم كامل. هنا مثل ما تشوفون هاي اللبسة تجي من 3 قطع، يعني يجي بنطرون ويجي قميص وتجي فوقه بلوزة. جبت له بهذا اللون، قماشه كلش حلو وبارد. هنا تكرمون اشتريت له حذاء بلون القميص، يعني كملت الملابس مالته كلها، يعني من حذاء ومن قميص ومن بنطرون. هنا جبت له الحذاء بيضة بلون القميص، فقالوا لي طقم بنتي أحلى لو طقم ابني. الملابس مال الأطفال كلش حلوة. هنا مثل ما تشوفون هنا بنتي رادت بوت، ما رادت حذاء لأن عندها حذية هواي. هنا جبت لها البوت لونه أبيض بلون البلوزة البيضة مالتها، وطلع كلش حلو عليها، واللبسة طلعت كاملة. هنا حبايب قلبي كملت ملابس أطفالي، فانطوني رايكم بملابس ومنو أحلى، ملابس ابني لو ملابس بنتي. هنا مثل ما تشوفون راح أشوفكم الشغلات اللي اشتريتها. هنا مثل ما تشوفون اشتريت كلينس، هنا اشتريت لها قراصات كذا نوعية. هنا القراصات كلها حلوة فجبت لها كل الأنواع لأن هي تحب القراصات. هنا مثل ما تشوفون اشتريت معطر ريحته حلوة، وهنا اشتريت معجون أسنان، وهنا اشتريت شامبو، واحد إلي وواحد الزوجي. هذا الزوجي. وأنا اشتريت طين خاوة لأن كلش حلو. وهنا اشتريت جواريب لأن الجو بارد، وهنا الجواريب كلش حلوة ومن جوا كلها فرو وكلش حبيتهن. وهنا مثل ما تشوفون هذا الشامبو إلي، هذا الشامبو كلش أحبه لأن طين الخاوة وريحته كلش حلوة. واشتريت هذا العطر كلش ريحته حلوة. وهنا مثل ما تشوفون أنا كملت الغراض، وهنا راح أعرض لكم الملابس اللي اشتريتها لأطفالي والأحذية، فانطوني رايكم بيها واكتبوا لي بالتعاليق ذوقي حلو لو لا بالملابس، ولا تنسون تحطوا لي لايك واشتراك بالقناة وفعلوا الجرس. مع السلامة.